السلام، الحمد لله، واخا خلقت في بلاد النصارى، مشيت نقرا في الجامع، عندي troisième année de sciences islamiques. ما شاء الله، الله يحجبك بنتي. Donc دابا كنتعلم العربيه، كنقرا العربية باش ان شاء الله ندير التجويد، ندير التجويد. الله يحجبك بنتي. Donc voilà, aujourd'hui عارفه عندي واحد la relation spéciale مع الله سبحانه وتعالى. Peut-être كان خصني ندوز مع هاد العذاب كامل باش نلقى طريق الله. الحمد لله. دابا انا علاش عيطت لك هاد النهار؟ تخاصمت مع راجلي، لحقاش قلت لك المصروف كلشي عندنا 50-50، ما عمره ما يقول نفرح مرتي بشي cadeau ولا نخسر شي فليسات على مرتي ولا، jamais خالتي، jamais jamais. نقول لك واحد الكلمه، نقول لك واحد الكلمه: فرحي راسك براسك، شري ال cadeau اللي بغيتي. انا dernièrement كنمشي لميركادونا كنهز لك، دابا نوريكم الريحه، ب 3 اورو كتسطي العقل بحال ريحه هذاك ال fraise، وكنهز هذاك الذهبي تا انا كنفرح راسي وكنعطي ال cadeau لراسي، كنحطهم حدايا وكنرشهم ملي كندوش. علاش غنتسنى انا الراجل يجيب لي ال cadeau؟ Mais c'est pas ça خالتي، c'est pas ça. عندي فلوس الحمد لله، aujourd'hui عندي فلوسي، ما خصني حتى شي خير الحمد لله، ولكن وال cadeau ملي كيجيبها لك راجلك عزيز عليك، ال cadeau اللي جبت. انت tu es très sensible وغتوقعي في اخطاء كبيره. اولا ايه مجوجه فاهمينها، ولكن ما ديريش الراجل 100% هو اللي كاين. راه انتيا انا خايفة عليك، من غدا غيمشي الراجل طيحي ثاني في اكتئاب. Je sais, mais c'est ce qui va m'arriver. لا لا، ماشي ضروري، حنا بلا الراجل غنطيحو في اكتئاب. انا ما مجوجاش، ميت لي راجلي الله يرحمه، علاش غنطيح في اكتئاب؟ كنصاوب السعادة لنفسي، كنقلب على السعادة لراسي، كنقلب على السعاده. انا دابا باش معمره خاطري، باش معمره؟ قولي لي انت باش، سوليني سوليني. Je sais pas، اخي نسولك اخي. غادا ندوش وغادي نلبس حوايجي وغنمشي ناكل بطاطا في، غناكل بطاطا في هذا، في l'affaire بادي عندنا اليوم. T'as raison. نقعد وناكل بطاطا عامرة بالطون وغيدوزو الناس ونبدا نشير لعباد الله. ايوا هادي ماشي سعادة اختي هي beaucoup، عندك الحق، mais tu sais منين كيكون هذا l'affaire مع راساتي، ما غندير لا حطيشه ما غنلعب ما والو، وغادي ندير بطاطا وندير فيها الحار. دابا نصور لكم بطاطا، نصورها لكم ولا لا؟ نصور بطاطا ونعمرها بالحار وبخيزو وبال maïs وناكل مع راساتي ونضحك ونلعب. ماشي السعادة هي الراجل. دابا يجي الراجل وتجي سعادة اخرى. حاولي تعرفي تعيشي بلا راجل، باش غدا ولا بعدو الا مشى يقول لك انا بغيت الاولاد سمحي لي ولا كذا، كوني مستعده. Oui, je sais خالتي. انا دابا شوفي، انا نقول لك واحد الحاجه. دابا هاد اليوم تخاصمنا، في الصباح ديمارت الطوموبيل وقعدت ومشيت لك للجامع، صليت الظهر وبقيت في الجامع l'après-midi كامله، وصليت العصر بوحدي بوحدي، غير بوحدي في الجامع. علاش مع؟ عصر. لا، زعما العيالات ما كاين حتى واحد في الجامع، غير انا بوحدي في بيت الله. برافو. بيت الله. وحسيت بواحد الراحة واحد، ولكن ملي كنخرج من الجامع كيرجع فيا الهبال، فهمت كيفاش؟ دابا ملي خرجت من الجامع شفت ال live ديالك، قلت والله تنهضر مع خالتي وعندي غنقول لك واحد الكلمة بنيتي: ماشي نخرج من الجامع يركب فيا الهبال. القران عندك هنا والدين عندك هنايا، وانتي انسانه قويه. حاجة وحده، استعدي لاي حاجة كتجي. انا ما نكذبش عليكم الدريه، ماشي نبان لكم انايا بحال الصعصع، non non non، انا راه غامرة، كنبكي، كنتالم، كنسوفري، شي مرة كنحس براسي انا بوحديتي. ملي شي واحد كيعايرني تنقول انا وكان حدايا شي راجل على الاقل يطبطب عليا. كتحسي بالنقص، ولكن ماشي n'importe qui نجيبوه باش نسدو واحد الفراغ. راه هذا هو le défaut اللي كنوقعوا فيه. دابا نتيا كتكوني في الجامع tu te sens très bien، كتخرجي من الجامع tu te sens faible. لا، خص هذاك الشيء يكون عندك هنا وهنا، وديما نكون مستعدة بان un de ces jours هذا السيد يقدر يمشي، نكون مستعدة للضربات، لان انت الا عمرتي راسك بان هذاك السيد ديما انا غنبقى معاه وما جابش ليا ال cadeau وغنبكي ونطيح ونحس بالهبوط، ما عمرك غتكوني مستقلة ذاتيا. خصك يكون عندك الاكتفاء الذاتي. خالتي، j'ai entendu ça, j'ai compris. انا غنقول لك واحد. Trois choses باش تفهمني باش كنحس، ونهبط نخلي اخرين يهضروا، لحقاش انا القصة ديالي خصني 10 د اللايفات معاك ولا غير اكثر. كملي هضرتك باش ما تضيعيش الوقت في هاد الهضور اللي كتهضري. المهم شوفي، انا دابا toi t'es une mère، est-ce que واش تقدري تسمحي في بنتك على قبل ولدك؟ تقول لا. شوفي، نقول لك واحد الكلمه، حنايا الاغلبية ديال الامهات المغربيات عندنا مجتمع ذكوري في المغرب، الام كتروم للدري. يعني دابا انت نساي عليا هذا الشيء، vis ta vie، عيشي حياتك. ولكن الوالدين خالتي دابا انت هذيك négative، انت négative، باغا غير ديري ال victimisme وتلعبي دور الضحية وتبقاي. Pas victime, pas je me victimise pas، c'est que انا عارفه راسي، انا عارفه. فهمتي كيفاش؟ انا عارفه راسي غنطيح في واحد الموقف، انا ولا خويا، غتختار امي الله يرحمها خويا بدون منازع. اذا انا الدماغ ديالي ولا كيحمق على خويا، لان عارفه ما عنديش البديل. امي الله يرحمها تقيسي ليها الاولاد ما تعقلش عليك. اذا خصنا حنا ندخلوا ريوسنا شي حوايج باش ما نمرضوش. فوقاش بنادم كيحماق ولا كيمرض؟ ملي ما كي accepter ش شي حاجه. اذا انا شنو غندير؟ نلعب على الدماغ ديالي ون accepter. ملي غادي نلعب على الدماغ ديالي ون accepter، غنولي كنبغي هذاك الانسان كما كتبغيه امي الله يرحمها، وغنهني الدماغ ديالي وغنهني راسي وغنعيش الحياه. لان الا جيتو نحققو غنحماقو، وانا اختي ما باغاش نحماق، اذا انا ما غنحققش. Bah ouais, c'est difficile à accepter. J'ai compris, mais c'est difficile parce que ملي ما كن accepter وش كنحماقو. Oui, je sais, je sais. دكتور نفساني كيقول لك il faut، وتا القران ديالنا كيقول لك une fois كتستقبلي والعقل الباطني ديالك كيستقبل واحد الحاجه، كتفكري فيها والعقل كيستقبلها، كتجيك عادية وكتعايشي معاها. وعلاش اختي انا نبقى مرضى راسي ديما؟ انت بحال كتقلبي على النقط اللي يمرضوك. تقبلي حبيبتي. Oui, j'ai compris. C'est un bon conseil, je comprends. Mais انا شنو كيبقى فيا الحال؟ بحال دابا ملي كتكون شي مناسبات ديال الضحك وديال الفرحه، كيعيطوا لخويا ولمرتو ولولادو، انا ما يديوهاش فيا، ما يعيطوليش ما عارفينك، سمحي لي ماشي كنعيب عليك، عارفينك بانك كت piquer، وعارفينك بانك كتقلبي هذيك الفرحة كتقلبيها victimisme، وكيشوفوك هما ماشي سعيده، كيقولوا حسن تبقى في الدار ديال راجلها. اذا انا غنبين لهم بان ديك la personne اللي خايفين يحضروها في الفرحه، لان اكيد ديك الفرحة ما غتبقاش فرحه ملي تكوني نتيا وغتكوني négative. اذا انا غنلعب لهم على الدماغ، غنولي ن accepter، غنولي نتعامل. الا accepter تي ما غتمرضيش وما غتعياش، وغتكوني واحد la personne très forte، وغيبقاو يحضروك في الحفلات ويحضروك في الفرح ويحضروك في كل شيء. راه كاين اللي كي éviter les problèmes، كيقول لك غنحضروها ثاني غتجي تبكي لنا هنا، ثاني غتجي تشرب عندنا الدواء ثاني. عيشي حياتك، oublie، نسي ليا، نسي ليا، بغي راسك، ديري الاكتفاء الذاتي بنفسك، ما تبقايش تقلبي السعادة مع واحد اخر ولا مع واحدة اخرى. D'accord, ça j'ai compris. Et pourquoi ils m'appellent alors quand ils ont besoin de moi, ils appellent pas leur fils? غنقول لك على وراه je t'ai répondu déjà. Oui, mais les épreuves, par exemple, mon père, il y a pas longtemps, il a eu un cancer. Ben, خبعتها منه، ما قلتها ليش. Je l'ai soigné sans lui dire qu'il l'avait. Sans lui dire. Et malgré tout, ما قلتيهاش. الوالد ديالي، je l'ai soigné sans lui dire qu'il l'avait. هذا انجاز زوين. واحتفظت على الوالد ديالي. و dans les épreuves، دابا les épreuves الضربة كتجي فيا، خويا كيبقى عادي في دارو مرتاح ما كيدير والو. ما كتسنايش يصفقوا لك وما كيتسناوكش يقولوا لك واو، tu as fait quelque chose، واو. لا، انت في الدماغ ديالك راه tu es très forte و tu as bien fait. واش فهمتيني ولا لا؟ يعني اقتنعي بنفسك بانك درتي شي حاجة زوينة في حياتك. ما غنتسناش باش يصفقوا عليا، ما غنتسناش باش يقولوا لي. Parce que j'attends. C'est pas que j'attends يصفقوا عليا، c'est que j'attends parce que خالتي، tu dis que je me victimise, mais quand je suis avec eux كنفرح ونضحك ونشط. C'est ils m'appellent pas parce que انا بالعربية فيا واحد الرجولة qui dérange mon frère، donc ما كيلاقيوناش بالجبينه. ما كيلاقيوكمش pour éviter les problèmes. Exactement, mais y a pas de problème. Mais انت ملي غادي يدوز رمضان كامل، ولدك كل مغرب كيفطر عندك، وبنتك مرمية ما تعيطلاش حتى ليلة تفطر عندك في الدار. شوفي، الا كنتي une personne فيك les problèmes وكت provoquer des problèmes بلا ما تشعري، راه انت براسك قلتي انا مريضه وكناخذ دواء ومعصبه، راه تقدري تكوني بحال كاين واحد la personne اللي ما كيدير والو وكيكون مهني راسو وكيعيطوا له الوالدين وكيفطر ويشرب حريره والتمر ويضحك ويلعب، هذاك كيدير تيبه وسرق العواد كيعيش. انت لا، اويلي واش خويا ما جابش البا هذيك، اويلي واش ما جابش التقطيره، اويلي انا قالها لي واحد النهار الخفي، قلت له انا وحدي ما كيديروش، قال لي انت ما ديريش. قلت له كيفاش ما نديرش وحنا تشيرينغيتو كبير وخص البايات يخرجوا وخص هذا؟ قال لي اللي قديتي عليها ديريها، اللي ما قديتيش عليها ما ديريهاش، ما تغوتيش. عبر عليا علمني، قال لي ديري غير اللي قديتي عليه وما تحطيش واحد اخر، اللي بغى يدير يدير، اللي ما بغاش يدير لا يدار ليه. عنده الحق، il a toute la raison، لانه هو علمني انا باش ما نديرش بزاف وفي الاخر نتحاسب مع واحد اخر ما دارش. اذا شنو وليت كندير انا ملي علمني الشاف؟ وليت كندير داك الشيء اللي انا الا ما خرجش غيدور فيا الشاف اللي مول الشيء. اذا كان قاد داك الشيء ديالي وهما بيناتهم، ملي يطلب شلاضه ولا يطلب شي حاجة ولا يطلب postre ولا وما كاينش، بينو وبينو. قال لي ديري اللي قديتي عليه وما تبقايش كل مرة تقول لي فلانه غير قاعده، فلانه ما دارتش، واش راه عباد الله ما نوضوش نديرو. ديري اللي قديتي عليه. وانا فاش وقت الخدمة غنطلب الحاجة وما كايناش، انا اللي غنهضر. هادشي اللي كي éviter والديك. OK، mais donc النصيحه، انا ما بقيتش كنشوف والديا اصلا، هما قالوا لي لا ما صلحتيش مع خوك راك مرميه. Donc le conseil, c'est quoi aujourd'hui؟ Parce que هادي دابا سنين. Un conseil، le conseil هو واش انت fautive باش تطلبي السماحة من خوك؟ Non, en fait. اذا تقدري، اذا ماشي fautive. En fait, le souci qui est avec mon frère هي مني نعيط له قلت له باك مريض، ما قسمش معايا الهم، ما قالش اختي نديروا اليد في اليد. ماشي ضروري، ماشي ضروري الا مرض با خصني نعيط لخويا وندير البلباله. اللي ما خرجش منه ما سولش في با خالتي. Pardon، اللي ما خرجش منه الحنان واللي ما خرجش منه العطاء واللي ما خرجش منه le sacrifice، ما غنعيطش له انا نقول له اجي ربك مريض. هو راه عارف باه مريض، وهذه الخدمة ديال امك تقول له الو ولدي ربك مريض. انت فيك واحد القاعدة بحال اللي كانت فيا انا وانا ما بقيتش كنديرها. انت كديري بزاف و tu appelles autre personne pour faire la même chose que toi. ما يمكنلكش تستناي من واحد اخر يدير بحالك. C'est pas ça, خالتي. والله, je comprends, tu veux me donner des conseils, mais سمحي لي. Moi, j'ai tout porté sur mes épaules. Il n'y a pas de problème. هذاك با بسيف عليا. Mais j'aurais aimé quand même qu'il prenne le téléphone يقول لي مضرة واش شنو قالوا له، واش il est guéri. Pas forcément كتخرج من عنده. الا ما خرجتش منه ما عندي ما ندير ليه. انا بعدا ملي كان با الله يرحمه مريض ما قلتش خويا جري واجي انت واجي، كندير اللي قديت عليه. ماشي يجري، يسول يسول. شوفي، انا j'avais le même problème que toi، ولكن انا حيدته، ما بقيتش كنطلب من واحد اخر. اويلي انا شحال هذيك كنديرها، اويلي راه رمضان هذا زيدو نصيفطو لبا مسكين يدير، اويلي امي مسكينه خاصها. ما كانوش كيحملوني لانني كنت كندير البلباله. وليت كندير اللي قديت علو كنعطيه، اللي ما قديتش علو ما كنعطيهش. فهماني؟ هذا هو المشكل، فهمتك. هذا هو المشكل اللي كاين بيني وبين خويا. اذا انا على ود والديا باش نشبع حتى انا منهم، كيبقاو هادوك والدين خاطئين ولا على صواب. غنعيط على خويا وندير تيبهله وسريق العواد، كان anniversaire ديالو ولا ديال ولدو ولا بنتو ولا مرتو، ونعيط سلام خويا كي داير، واش نقول لك ساعات ولا غير كنت شاربه الدواء، ما ديش عليا كنت معصبة شويه، باش نشبع من والديا. والديك غيتحاسبوا على الاعمال ديالهم الا كانوا ظالمين، وانت غتحاسبي على الاعمال ديالك الا كنتي ظالمه. هذا سميتو البر بالوالدين. الا كنتي بصح كتمشي للجامع وكتقراي القران، هادشي اللي كيقول الاسلام. على وجه والدي غندير هاد le pas، ولكن يجي un séjour ما يكونوش الوالدين. وحاجه وحده، ما نبقاش نقول لخويا باك مريض، راه عارف، راه عنده امه. شكرا. عودي ديري اللي قديتي عليه، ما ديريش فوق جهدك وما تعوديش تحاسبي مع اللي ما دارش، لانك انت اللي غتمرضي. خالتي، je prends le conseil et merci. Mais le problème avec plaisir. Mais les parents, شكرا بزاف، راك كتعرفي الوالدين، وشكرا على النصيحة خالتي، وبرافو على هادشي اللي كدير، bonne continuation. شكرا بزاف، بارك الله فيك. ربي يحفظك بنتي لوجين. السلام عليكم خالتي الدريسيه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فرحانة اليوم بزاف حيت طلعت معاك. آه مرحبا، الف مرحبا، تحية لخويا. ولا انا بنتي. اش غادي نقول لك، الله يعطيك صحيحتك يا ربي ويحفظك ويحفظ لك وليداتك. هادشي اللي كديري زوين بزاف، كتعطي نصائح زوينين. الله يخلي لك صحيحتك وتضد عينك. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، الله يحفظك. بدايتي. انا ما عنديش مشكل، ولكن غير بغيت النصيحة ديالك. ما عرفتش، ممكن يكون مشكل، ولكن بغيت النصيحة ديالك. بلا تالو. باش تنصحيني. بلا، شحال من وحده كينكروها، كينكروها العائلة بسبب ما كتدخل سوق راسها. انا كنت منهم، انا كنت كندير البلباله في العائله. اويلي، امي مشات للطبيب، جريو جريو، صيفطوا شحال، صيفطوا شحال، اري انت اري. ولاو كنعيط ما كيبغيوش يهزوا عليك حيت كديري البلباله وكتعصبيهم في حياتهم. اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، اللي ديرها لراسو. عافاك بلاتي، غير كنهضر مع الناس ديولي، باقي ما وصلتش ليك. اللي قد على شي حاجة يديرها، اللي ما قدش عليها يرجع للور، بلا ما تبقاو الو راه منا مريضه ونوض جمع راسك، فين هما فلوسك. كتوليو خايبين. حتى التليفون ملي كتعيطوا لشي واحد تيقول لك هادي باينة تاني دابا شي plan عندها، ما كيبقاوش باغيين يهزوا عليك. اذا شنو كنديروا؟ كندخلوا سوق ريوسنا. قديت على شي حاجة نعطيها، ما قديتش نرجع باللور، ما نبقاش ندير البلباله في العائله، فهمتي؟ انا قرصت راسي براسي، قلت ما كايناش البلباله في العائله، اللي قد على شي حاجة يديرها. انا بدا يا لوجاي. واخا، قلت لك انا بغيت نمشي، بغيت نحرق الفيزا ان شاء الله، ياك؟ ما تقوليش لي الحرق اختي في ال live، يسحبوا معاك نحرق عباد الله. واخا، بغيت نمشي، لا لا، بغيت نمشي برا بفيزا سياحيه. بلاتي بلاتي عافاك. ليلى بوزيان، السلام خالتو دري، انا دابا في قنيطره. حرام عليك ليلى، علاش ما علمتينيش نبقى نمشيو انا وياك؟ اقسم بالله وكان علمتيني تنمشيو، نمشي واحد 2 ولا 3 jours انا وياك تما. تحية ليلى بوزيان. ليلى، الا بغيتي السوار تاع محالي وتقبلي عليا، نصيفطك دابا تاخديهم عند صاحبتي. كتبي لي اه ولا لا، قلدتك قدام هاد الناس، راه خاوية داري. كتبي لي اه ليلى بوزيان، نعطيك الساروت تاع داري وقبلي عليا. ليلى بوزيان مسكينه، واحد المداعمه ديالي، الله يعمر ليها الدار. تقليد عليك ليلى، كتبي اه ولا لا، نصيفطك دابا عند صاحبتي تعطيك السوارت. انا ساكنة في الطريق ديال مهديه في التيسير. كتبي لي يا ليلى واش اه ولا لا، تقليد عليك، هاكي السوارت وسيري تفوجي، قبلي عليا الدار ديال 1000 سكن، قبلي عليا. لوجين كملي يا بنتي. قلت لك وبغيت نمشي ان شاء الله للصبليون، كاين خوتي تما، وقلت زعما نبقى تما، ولكن المشكل اللي كاين عندي هو انا عندي ولي دابا راجلي قال لي خذي القرار ديالك، انا ما غاديش. في المغرب؟ آه، مزوجه وعندي جوج وليدات. بلاتي، باغا تجي فيزا وتخلي راجلك في المغرب؟ اه. كي عايشين في المغرب بلا كذوب؟ الحمد لله، راجلي استاذ. ويلي وحدي، بحال كتبغيو تخربوا محلاتكم. لا والله ماشي هكاك، هو حاولت شحال من مرة نقنعو ما بغاش، ولكن ملي شافني انا مصرة قال لي سيري جربي، ما عجبكش الحال رجعي. بالله ما نجي، لان الا جيتي غتسمع لك جيتي وغتبقاي، الراجل بعيد عن العين بعيد عن القلب. ولكن هو عنده ديك القضية ديال انه يدير فيزا سياحية يبقى يجي كل مرة. شحال قدو غيجي؟ في اي مرة عنده العطلة. وانا انا مناش خفت، انا مناش غيخلي التلاميذ بلا قرايه يبقى غادي. لا، انا مناش خفت. ما غيقراوش هاد العام يبقى غادي. لا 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 لا، كتكون عندهم هكا عطيله سيمانه 3 شهور كيعطوهم. انت قاده تخدمي في الفلاحة ولا تحكي الكوابل؟ اخويا غايدبر عليا تما، كاين خوتي بجوج تما. فاياش في الفلاحة ولا الطواليطات؟ قال لي ندبر عليك، قال لي غير جي، والا ما عجبكش الحال قال لي انا نرجعك. او اختي لا، اللي جا ما كيقدرش يرجع، كيكون صافي جا ما عنده كيدير، غتندمي اختي. انا راجلي استاذ تبارك الله كيشد تقريبا واحد راه هو ما خلانيش نمشي، ولكن انا باغا نجرب. راه كتكونوا اختي مرتاحين مرتاحين. اجي نعطيك اوروبا وعطيني راجلك نرجع. مرحبا، تستاهلي كل خير. كيكونوا واحدين كاع، الراجل غيلقى التليفون، المراة ما كايناش، غيبقى يشاطي، غيطيح في شي وحده. انا اللي شفت ما عرفتش والله ما عرفتش، كيقولوا ما كيكتبوا. شنو اختي صيفطات لي الريفية مسكينه، شنو كيكتب راجلها مع واحد المسخوطه بغات تخرج له على فصيلته، ناري اش كيكتبوا. ما عرفتش والله ما يا عرفت. دريات، انا كنت مجوجه مع راجلي الله يرحمه، عمر هذا الكلام عرفته. ناري شكيت. انا اللي بغيت انا باقا كنفكر، باقا ما قررتش زعما. جلسي حدا راجلك، واخا هو راجلك غيكرهني، جلسي حدا راجلك. لا ما يكرهكش، بالعكس، هو يا كي هو ملي شافني انا بغيت قال لي دبري راسك، سيري غامري، بغيت تغامري سيري، لا ما عجبكش الحال قال لي جلسي رجعي زعما. راه شبعتي خبز، غتخرجي انت تخلل لك. راه هما كيديروا هكايا، كيديروا جايين من مدينة لمدينه، خدامين في الوزينات هكا كيديروا كلشي. قردي لعندك. المهم ما عرفتش، انا ما عرفتش شنو ندير والله ما عرفت. صبرناه. انا مناش انا حنا جينا دابا. قلت لك انا اللي بغيت نسولك عليه، وانا خفت لا نمشي تما وندير ليه شي مشكل، يعني الا بغى يدفع الفيزا واش يوافقوا ليه ولا لا؟ هي شي مرة. كيوافقوا ليه، ما كيسولوك واش رجعتي ولا ما رجعتي، ما على بالهم. خذيها من عندي. راه هادشي مناش انا كنت، هو قال لي لا ما يسولونيش، وخويا حتى هو قال ليه، قالها لينا، قال لنا ما غاديش يسولوك نهائيا. لو جاين لو جاين. والله بنتي تا غتندمي. نقدر انا نعطيك واحد الحاجه. تجي 3 mois ديال الصيف تضربيها، انا نخدمك ولا خوك. تضربي 3 شهور. دخل عندي واحد سميتو. انا بغيت نجرب وصافي، ما عرفتش. سمعيني سمعيني، نخدم. ايه خالتي. وتصنطي لي، راه كيديروها حتى الاساتذه. جي انت وراجلك ضربوا 3 شهور ديال الصيف، دي واحد 6 المليون ولا 7 وسيروا بحالاتكم. حتى هادي مزيانه. انا نصيحه، كان كيديرها واحد الاستاذ هنا، كيجي كيغسل الماعن في الصيف في واحد ال resto، كيضرب لك 3 شهور، كيدي معاه 6 المليون ولا 7 وكيمشي. اه هو صافي غادي نشوف. شكرا بزاف، الله يعطيك الخير. نصيحه. انا عجبني طريقه الهضرة ديالك مع الناس، عجبتني بزاف وارتاحيت لك سبحان الله. ربي يحفظك بنتي ويخليك. والله وبغيت نهضر معاك. جي ضربي انت وراجلك 3 شهور، 3 شهور. ايه حتى هادي زوينه. ديو معاكم واحد 9 ولا 8 المليون ولا شحال وسيروا بحالاتكم. صافي ان شاء الله، ربي يخليك، الله يطول عمرك، الله يحفظك يا ربي، الله يحفظك. استاذ اقسم بالله كان كيجي يغسل الماعن في واحد ال resto، كيضرب 3 شهور وكيمشي بحالاته، كيدي معاه 5 4 3 هو وزهرو. الله يسهل. شكرا بزاف، والله الا شكرا. ما تخليش راجلك موراك. تحية ليلى. راه شحال من واحد قالها ليا فعلا. شحال من واحد قال لي راه غديري غتخلقي مشكل. خلي راجلك، راه ما بقاوش قالوا لي، ما بقاوش، الله اعلم، باقي ما قلبتش. وانت تبارك الله ما شاء الله عليك، اللهم لك الحمد، تبارك الله زويونه والله الا غا قلبي، تبارك الله ما شاء الله عليك، منورة والله، زويونه والله، كتدخلي الخاطر وحق الله. وانت اللي ضحكتيني، باقا صغيرة مسكينه، ها قلبي راكي زوينه. والله الا زويونه تبارك الله، والله الا عجبتيني وحق الله. رجلي رجل راجلي ونمشي معاه ونجي معاه. بنيتي راه ما بقى ما يعجب، راه ولاو هما الرجالة مجوجين. الله يسهل عليك بنتي. امين يا ربي، شكرا بزاف، الله يطول عمرك. الا كنتي بصح تبغيني جلسي قردي حتى راجلك، رجلك رجلو. والله الا كنبغيك الله، الله يطول عمرك. الله يسهل عليك بنيتي، الله. شكرا بزاف، الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. خلي لك وليداتك ان شاء الله. ولاو دابا الراجل كيجي كيقنط مسكين، الراجل مرتو في الغربه، يجي غيبغي يضحك تهجروا له المرأة. ها تصويرتك، انا درت لك فيديو، والله على ما حرمت عليك، والله على ما طلقتك، وتصيفط الفيديو لمرتو، ها هي فركتات ليهم الفاميله. كيبقاو فيا انا الرجال، ماشي كيبقاو فيا. المراة كتكون بعيدة 3 شهور 4 شهور وهي في الغربة عام، غيبقى يتسناها الراجل؟ وراه يجي عا يضحك ولا يلعب، غيجي عايزها يهجروه له. والمصيبة جوج ولاد اللي عندهم. وعلاش اختي انا غنطلق ونفركت ولادي؟ والله ما نقرد اختي مع راجلي. الصيف مرحبا بك، نقلب لك انا هنايا مع السيمو، يعطيك انت وراجلك بيت فين تسكنوا، خدموا على ريوسكم 3 شهور ورجعوا بحالاتكم. سكينه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس عليك؟ مزيان بخير؟ الحمد لله، ربي يحفظك. الحمد لله. خالتي انا ندخل لك نيشان، ما عرفتش صراحه، او عرفتي كنعاود لك وانا كنترعد، اول مرة كندخل في live. تقولي انت ندخلك نيشان، اش كاين؟ صح، انا عندي مشكل مع امي وخوتي. دابا حنايا امي ماما طلقات على قبلنا، مهم بحال اي ام مغربيه، قاصات خدمات كلشي، كبرنا. حنا منا في الحلاقة ياكي، حنايا تعلمنا من عندها، شدينا الحرفة من عندها. Donc انا دوزت واحد الازمة مع راجلي وديك الشيء وهذا، ناضت عاوناتني، حلات صالون، قالت لي شوف بنتي انا غنحل صالون وانت غادي تخدمي وانا غنجي نخدم معاك. قلت لها ماما واخا. ارى لك دابا فاش هي خرجت جات تخدم معايا، كانت déjà دبزات مع اختي اللي صغر مني بعام، حتى هي عندها صالون، فهمتيني؟ يعني جات خدمات معايا انا. راه لك ديك اختي الاخرى ما بقاتش كتعطي لماما حتى درهم د المصروف. المهم كانت الحرب الاهلية نايضه بيناتهم. جيت انا قلت لها شوف ماما، انت دابا كبرتي وانا تبارك الله ال projet هذا اللي عطيتيني باش بديتوها انا هذا، خليكي جالسة و la part ديالك في النهار غادي يوصلك. ديك الساعات كانت قبل كورونا، راه كنت كنعطي حتى ل 400 درهم 500 درهم في النهار. النهار الميت كنعطيها 300 درهم، كنقول لها غير ارتاحي لي انت، ما تضربي حتى شي تماره وجلسي تعاوديني مع ال client. المهم دوزنا هكاك، جات كورونا انا لا مولاتي طحت في ازمه، درت faillite 3 شهور ما خدمتش، درت جمعت عليا شي 100,000 ريال ديال الكرا. المهم درت faillite، جا راجلي عاوني، عطاني واحد la somme ديال الفلوس، زيد ديك la somme ديال الفلوس انتقلت من ديك ال local اللي كنت انا فيه، بدلت العتبه، بديت à zéro، بديت عاوتاني à zéro، بديت à zéro. المهم قومت عاوتاني الصالون، درت المقاول الذاتي، دخلت السلعه، دخلت 4 المليون السلعه، وهي كانت عاطيني عليه شي 3 المليون، 3 المليون ونص باش بديت. دخلت هذا السلعه، قلت لها شوف ماما دابا نتعاونوا، خدمي. بدات كتخدم، واللي كتخدم كتديه، فهمتي؟ انا نشري ال produit، انا نخلص الكرا، انا نخلص الماء والضوء، انا نخلص الضريبه، انا نخلص كلشي، انت خدمي وخوديه. و en même temps فاش ما كتشوفها باش ما خداماش، كنكمش ديك 150 درهم، 200 درهم هكا، 100 درهم كنعطيها لها. المهم ما تخرجش شكيت. جات لالا دوزنا واحد المدة شوية وبحال اللي بغات ترجع عند اختي الاخرى تخدم، اختي اللي صغر مني بعام. ناضت تقلبات عليا، دابزات معايا. انا ما عمري درت لها شي حاجه، ما عمري ما درت لها ولا عقرتها ولا درت لها شي حاجه. ناضت مشات عند اختي الصغيرة باش عاود تخدم معاها. اختي الصغيرة الاخرى رفضاتها، ما قبلاتهاش، قالت لها ما ترجعيش عندي، ال caractère ديالك صعيب. هذا ماما كنتش كتخدم معاكم؟ الحلاقه، حيت هي اللي علماتنا. فهمتيني؟ ناضت لاله مولاتي. هي غتبلوكيني، كتقول لي خالتي خصك تلعبي جوله، غنلعب واحد الجولة ولا جوج. انا دغيا دغيا نسالي، انا نسالي دغيا دغيا باش نعطيني انا غير قولي لي واش اللي كندير. ها انت شوفي. المهم رجعت، بغات تمشي عندها اختي، ما قبلاتهاش، رجعت عندي عاوتاني انا. المهم انا راجلي خدام في المخزن، غادي يخرج retraite. قلت لها ماما شوفي هذيك la somme اللي في التالي تزيرت. قلت لها، جات اختي الاخرى قالت لها شوفي انا غنعطيك، انا نجيك نيشان، قالت لها غنعطيك انا 28، غنعطيك 28,000 ريال غنعطيك. سمحي لي سمحي لي، سكتي، ما تهضروش ما تهضروش، يعطيك الصح ما تهضروش. جيت انا قلت لها شوفي غادي نعطيك انا 25,000 ريال، غادي نعطيك انا 28 30,000 ريال، واختي اللي صغر مني 30,000 ريال، هي 60,000 ريال، وانت خدامه عندي، خدي اللي خدمتيها خديها، هادشي كنعطيوها لك. مشى لي الصوت، مشى لي الصوت خالتي، ما كنسمعكش، مشى لي الصوت. ها انا كتسمعيني دابا؟ يا ما تهضريش. لا ال cliente دخلت، قلت لها ما تهضريش باش ما تبرزطكش، حيت انا غير طلعت غير par hasard. نكمل لك. جيت انا خالتي عندك تهضري، كمل. لا صاحبتي قلت لها ما تهضروش باش ما يبرزطوكش. جيت انا قلت لها، قالت لي غنعطي انا 30 وتعطي اختي 30 وماما غتبقى خدامه معايا. انت دابا عندك الكليانات وضاربه الطر بامك وبختك لا لا دي صاحبتي، لا صاحبتي غير صاحبتي، غير قلت لك cliente صاحبتي، حيت هي اللي كتدخل كدير لي الضجيج. المهم خصني نساليك دغيا باش تمشي انت تلعبي هذا. جيت انا قلت لها، قالت لي انا غنعطي 30 وانت 30 وماما تبقى خدامه عندي واللي خدمته تاخذو. قلت لها واخا. عندنا واحد اختي صغيرة واحد اخرى كانت مازال كتقرا ديك الساعات ودارت، المهم مازال كتقرا. جيت انا اختي الاخرى عطاتها شهر شهرين، قطعت يديها ما بقاتش كتعطيها. انا بقيت كنعطي ديك 30 واللي خدمته كتاخذو، راه تبارك الله كانت كتخدم النهار الميت كتدخل 200 درهم ديالها. جينا واحد الوقيته قلت لها ماما شوفي انا ما بقاش عندي الجهد ديال 30، وليداتي كيكبروا وديك الشيء، انا نهبطها لك ل 25. قالت لي صافي، هبطتها لها ل 25، بديت كنخلص لها واحد الدويره ديال الكرا ب 25,000 ريال. بقيت غادي معاها هكا عامين. دابا نتوما هاد الهيلاله كاملة 400 درهم النهار، 400 300 درهم النهار، وفي الاخر امك عكاريه. غير كاريه اي، حيت كانت ماما عايشه واحد ال niveau VIP. سمعت 25 مليون وسمعت قلت واقيلا كاينين الفاطمات. لا ما كاينش، كانت عايشه niveau كبير، كانت كاريه ب 2500 درهم في الشهر، كانت niveau عالي بزاف. حيت المخ ما كاينش. الناس فعاود يشري في 1000 سكن شقه ب 19 مليون فيها 14 مليون فيها عبويت، كنمشيو كنكريو ب 3000 درهم ونبانو حدا الناس. مع خالتي هي راه خدمات في السعودية وجات وشرات الدار وداها لها راجل منى، فهمتي ما فهمتينيش؟ يعني هاد الكرا 3000 درهم كان 3000 درهم كون شرات عبنيقه اختي وتخشى فيها. ما عندهاش l'âge، شوفي ما عندهاش l'âge، كتقول لك انا اختي اللي من امي صغيرة كتقول لك ما نعيشهاش في احياء شعبية، خصني نعيشها في la classe، donc هي كاريه في حي في la classe. هادشي فهمتي؟ حنا كنا كنوديو نعيش في la classe. وحنايا انا واختي اللي صغر مني كنوديو، اختي اللي صغر مني ما عجبهاش الحال قطعت يديها. المهم انا بقيت في الهم، جات 25000 ريال، جا راجلي غيخرج la retraite، قلت لها شوفوا ماما الله يعطيك السر راني غادي نتزير، حيدي، راني غادي نتزير، فاطمة نعطيك 25 بعدا نعطيك غير 750 درهم، لحقاش راجلي راه غيحبس عليه الخلصة عام على ما يقدوا له الوريقات. وماما يعني انا مهدت لها قبل ما يخرج راجلي ب6 شهور وانا كنمهد لها، واختي الصغيرة راه دابا تبارك الله كتخدم تعاونني، اختي الصغيرة ما كتعاونيش، كتقول لك ديما ما عندهاش ما عندهاش ما عندهاش. المهم مؤخرا في العيد الصغير قلت لها شوفوا ماما راه داكشي اللي قلت لك في شهر 6 العام اللي فات راني غنطبقوا، راه من 25 راه هبطت ل 750، راه والله ما عندي ماما، ولادي راه كبروا خصهم السوايع وخصهم، وهي تقطع عليا الهضرة صافي قطعت. انت ولا هي اختك الصغيرة؟ هي اختي الصغيرة اللي من غير من امي ماشي من هذا، فهمتي؟ انت عندك ظروف قاهره، الراجل ديالك غيحبس من الخدمة عام ما غتخلصوا. والام اللي ما تفهمش بنتها، الام اللي ما تفهمش بنتها ماشي ام. قطعت عليا خالتي الهضرة. جات اختي الصغيرة بدات كتعايرني كتقول لي شوفي انا عطيني غير عطي امي غير ديك الفلوس اللي عطاتك باش حليتي الصالون، علاش؟ باش تمشي تشري تدفع السكن الاقتصادي ديال اختي. وانا اختي الصغيرة فاش كانت كتحل الصالون ديالها تصوري الصالون ديالي انا قسمته معاها في النص باش هي تبدا. دايرين مشاكل بيناتكم، كانت كتسالك امك شي بركة عطا لها بلا مشاكل. ما كتسالنيش ماما قالت لي هاكي باش تبداي باش نجي نخدم معاك. باش انا ضربت الحساب ديال ديك الشيء اللي عطيتها من 2015 لهنايا، اخالتي خديجة راه سالات فلوسها، راه شوفي بنادم حتى هو يحشم، راه بنادم خصو يحشم، راه واخا ما خصها تحشم. يا ربي تسمح لي. الوالدين كيطيحوا مع الابناء ديالهم في واحد المسالة بحال هكا، ياك انا كنحشم. الدار ديالها داها ليها راجلها اللي هو باكم ولا راجل اخر؟ راجل اخر. وهي عطاتك شي فلوس فاش حليتي، دابا انت داك الشيء اللي كنتي كتعطيها ماشي كتعاوني امك، بحال كنتي كتخلصي ليها الكريدي اللي كانت عاطياك. بحال اللي كنت كنخلصو ما كنتحاسبش معاه، هي عطاتني 3، انا راه عندي بالوراق لحد الان مازال غارقة في المقاول الذاتي 4 د المليون السلعة اللي هي كتخدم وكتاكل، يعني ما تجيش تحاسبي معايا. دابا انا هادشي اللي بقى فيا انه ما تحاسبيش معايا، لحقاش كلشي ما كانش كيعطيك وانا اللي كنت هازك فوق الحزه ديالك، انا اللي هزيت. اش نقول لك، علامات الساعة ملي ولات نتحاسبوا مع مواتنا، عطاتني عطيتها عطاتني عطيتها. خالتي علاش؟ شوفي واخا تعرفي تشدي كريدي ديال 3 عطية لي اختي وخلصي غير ب 50 اورو 50 اورو للشهر. هذا الشيء فيه السخط، فهمتيني؟ ثلاثة ديال دبري لها عليها وعطا، واخا تبيعي الذهب تبيعي اللي عندك اللي ما عنديش اخالتي، شوفي قسما بالله ما عندي، والله ما عندي لا غدا محكوم. عندها الكرا، شكون يخلص لها الكرا؟ هاد السيدة هادي كبرات، شكون يخلص لها الكرا دابا؟ ها انا جاية، جيت انا قلت لها شوفي خليني غير عاوتاني على ما نشوف راجلي شنو غادي ندير معاه، وغادي ينوض هو يخدم وغنرد لك الفلوس ديالك. اختي راها خدامه واختي الاخرى راهم خدامين، يعني normalement الا عطينا غير وهي راه خدامه. دابا انت خصك تفهمي انه كاين مدخول ديال اختي الصغيرة ومدخول ديال تاتي مانو، تاتي مانو، تاتي مانو، فاطمة الزهراء كدير الموسيقى في البيت ما كتسمع والو. ها انت شوفي خصك تفهمي انه انا كاين المدخول ديال اختي والمدخول ديالي والمدخول ديال اختي الاخرى، وعاد هي خدامه راه عندها 4 د المداخل، ودابا هي عايشه مع اختي الصغيرة. يعني انا كنقول لك كانت انا امي عايشه معايا ما غنوقفش عليهم ونقول لهم عطيوها باش الفلوس، فهمتي؟ دابا هي كتنوض اختي الصغيرة كتنوض منوضه الميش، عطيها فلوسها، عطيها هادي، عطيها داكشي اللي عطاتك باش تحلي. قلت لها انا راه ما عنديش. شوفي هاد اختك هادي مصعصعه وما غتخليكش على خير، وغتبقى دير لك المشاكل وغتبقى دير لك حدا ال client وتخلي لك السمعة خايبة. غير قولي لي اللي غنجمع ونعطيك، لانك غتوقعي في مشاكل كبيرة. ملي كتكون الاخت الصغيرة عايشه مع الام كتكون مفرعنه. مجوجات نتوما، حيت مجوجات هي لعبه العشرة لانها ساكنة مع امك، راه غتبقى تجي قدام ال client وغتبقى تقول لك المسخوطه رجعي لامي فلوسها، غدير لك المشاكل وترجعك خايبة حدا الناس. يا خالتي خديجة من هذه الناحية كيخافوا مني، حيت عرفتي الله يرحمها اللي سميتها خديجة. اوا ها انت هادي كنجبدها بالخير، بغات الرحمة هاد النهار. قلت لك سميتو اسمحي لي الله يعطيك الستر الله يسهل عليك. انا اللي كنقول الفلوس ضروري تدبري عليهم وتعطيهم لامك، لان اختك مجهده وساكنه مع امك كتسمى هي المرضية وانتم المسخوطات، لان ديما اللي كتكون قاعدة مع الوالدين كتسمى هي المرضية واللي مجوجات المسخوطات. غتبقى تجي تما غتبقى تجبد لك المشاكل قدام الناس وتطيح لك السمعة ديال المحل. انا نصيحة اللي كنقول لك، نصيحة من القلب ديالي كنقولها لك، نصيحة اللي كنقولها لك، عطي لامك فلوسها.